عمي الفلسطيني من شو معجون؟ انتو من شو مكونين؟ يعني انتو بتاكلوا اكلنا وبتشربوا شربنا عادي؟ ما في شي وصفة بتاخدوها نحن ما بنعرف فيها توزعوها كرمال تعلموا العالم شو يعني نخوة؟ الفلسطيني مصر كل يوم يعلمنا الدروس، ومصر يقله للعالم اللي حامل شعارات حقوق الإنسان والإنسانية تعال أقلك أنا كيف الإنسانية بتكون. الفلسطيني اللي عايش تحت الحصار والعنف والاضطهاد واللي هو بأمس الحاجة لأي مساعدة، اليوم عم بيجمع المساعدات ويبعتها على المناطق المنكوبة بسوريا. أي مثل ما سامعين، أهالي الضفة الغربية امبارح جمعوا مبلغ $1,000,000 وأرسلوه للمناطق المنكوبة بسوريا. هول الناس اللي هن بحاجة مين يساعدهم، لما لقوا شعب شقيق بحاجة ما استكتروا عليه المصاري. وفي لليوم دول عربية $1 ما بعتت، واحد بس ما بعت. شكرا لكم على كل شي عم بتعلمونا اياه، شكرا لكم لانه فيكم منشوف انه القيم بعدها موجودة. شكرا على عنفوانكم وعلى كرمكم، شكرا انكم موجودين لتخلونا نتأكد انه هالدنيا بعدها بألف خير.